نريد نعرف من هو بيهم ويانا ومن هو يا الحسين. دحقوا يا ولو، اللي ويا الحسين خليه يقوم ويطلع يقف ويهين. سجن المرتبة والقيد لخلخال والمشنقة يا علي مرجوحة الأبطال. السجن المرتبة والقيد لخلخال والمشنقة يا علي مرجوحة الأبطال. أنا والحسين خلي خلصك أحشيكم مني. من هو بعد؟ عمو عمار يا ولد ما شفت الجرى على هذا صاحبك الفطيس الرديء؟ عمار ولا شيء.